عليكم. كما جرت العادة، الحكومة المغربية تقصي إقليم شفياون من التعويضات المادية من صندوق الدولة، صندوق الكوارث الطبيعية. اليوم الحكومة المغربية تعلن عن 4 أقاليم فقط تسمى مناطق منكوبة، وهي إقليم إقليطرة، سيدي قاسم، سيدي سليمان، وكذلك القصر الكبير، إقليم العرائش. فيما الإقليم الذي تضرر بشكل كبير، ليس الناس لم تخرج من المنازل فقط كما حدث في القصر الكبير. المدينة أفرغت، صحيح أن الناس تعرضت لخسائر مادية وغير ذلك، لكن الناس تعود إلى منازلها. لكن في إقليم شفشاون هذا لم يحدث ولن يحدث أبدا. لماذا؟ لأن هناك أزيد من 600 منزل هدم بشكل كامل. قرى اختفت عن بكرة أبيها من جراف التربة والزلازل والفيضانات. اختفت هذه القرى بشكل كامل. هناك عدة جماعات، عدة دواور، عدة قرى اختفت بالكامل عن بكرة أبيها. لكن رغم ذلك إقليم شفشاون لا يعد من الأقاليم المنكوبة. لماذا؟ لأن ليس وليد الصدفة. إقليم شفشاون هو مهمش منذ عقود وسنوات طويلة. هذا الإقليم الذي يعيش الوضع الكارثي، يعيش وضعا كارثيا من سنوات طويلة، لأن في العاصمة الحكومة المغربية تصنف هذا الإقليم من الناس اللي لا باس عليهم، عندهم فلوس ويتاجرون في المخدرات والى غير ذلك، في الممنوعات والى غير ذلك. ولذلك يسمى هذا الاقليم لا باس عليهم، الناس ما خصهم حتى خير، لا باس عليهم، عندهم كل شيء. نعم، تعال ايتها العاصمه وانظر الى هؤلاء الناس، اين يعيشون وماذا يعيشون وكيف يعيشون. هؤلاء الناس مشردين مشردين بأتم معنى الكلمة. أزيد من 600 منزل، الناس في العراء، الناس بقات بلا منازل ديالهم، ما عندهم ما ياكلوا، ما عندهم ما يشربوا، في العراء بدون منازل. رغم ذلك الدولة المغربية أو الحكومة المغربية لم تعوض هؤلاء الناس، حتى أنها لم تذكرهم من الأقاليم المنكوبة. ماذا تريد حتى نسمي هذا الإقليم منكوبا؟ أزيد من 600 منزل، ورغم ذلك لم نسمي هذا الإقليم بالمنكوب. ما حدث في إقليم شفشاون لم يحدث في أي إقليم آخر. صحيح الناس خرجت من المنازل في القصر الكبير، لكن المنازل لم تهدم. صحيح الناس خرجت في قنيطرة وفي العرائش وفي السيد سليم وسيدي قاسم، لكن المنازل لم تهدم. هؤلاء الناس فقدوا منازلهم، أصبحوا يوم أمس كانوا أغنياء، أصبحوا فقراء. هم أصلا فقراء، لكن يوم أمس كان بالمنزل، اليوم أصبح بدون منزل، أصبح في الشارع، أصبح في الزنقة. وهؤلاء الناس يعيشون في الجبال، يعيشون في بدون طرقات، بدون كهرباء، بدون ضوء، بدون ريزو، بدون شبكة. نعم أيتها العاصمة التي اختارت أيضا أن تقصي هذا الإقليم الذي يعيش وضعا كارثيا، يعيش وضعا مأساويا بأتم معنى الكلمة. على الملك محمد السادس نصره الله أن يتدخل بشكل عاجل وينصف هذا الإقليم، لأن الحكومة الفاشلة، الحكومة المغربية الفاشلة التي انتقصت من هذا الإقليم، التي لم تنظر لهذا الإقليم، أقصي هذا الإقليم في كل مرة. هذا الإقليم يقصى من طرف جهة طنجة تطوى الحسيمة، يقصى في كل مرة من المشاريع التنموية. وكذلك اليوم تأتي الحكومة وتفاجئ الكل، تفاجئ الجميع أن إقليم شفشاون لا يسمى إقليما منكوبا، فيما أن أزيد من 600 منزل اختفت بشكل كامل، فيما الأقاليم الأخرى التي تضررت أيضا لكن لم يذهب أي منزل، بل الناس خرجت من منازلهم. صحيح، لكن المنازل لا زالت على طبيعتها، لا زالت في مكانها. هؤلاء الناس فقدوا كل شيء، فقدوا الأرواح، فقدوا المنازل، فقدوا الماشية، فقدوا كل شيء. لكن رغم ذلك قال لك إقليم شفشاون لا يعد من الأقاليم المنكوبة. إذا لم تستحيوا فاصنعوا ما شئتم. نعم، إقليم شفشاون ما فيهش الرجال، لأن من يمثل هذا الإقليم، من يمثل هذا الإقليم من البرلمانيين فهم أشباه الرجال. هذه هي الحقيقة، لأن البرلمانيين الذين يمثلون ساكنة إقليم شفشاون في قبة البرلمان فهم أشباه الرجال فقط، لأنهم لا يدافعون على هذا الإقليم، لم يأتون بأي مصلحة لإقليم شفشاون. هؤلاء الأربعة الذين يمثلون إقليم شفشاون، حتى أحدهم خرج هذا الصباح وقال أن إضافة إقليم شفشاون إلى المناطق المنكوبة فهو سيمثل شيئا سيئا للإقليم، لأن إقليم معروف بالسياحة وغير ذلك، وهذا سيؤثر على السياحة. إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. سلام.